Hello hello my gorgeous، كي اموركم هانيه؟ صحيحه؟ كدوزتو نهاركم مزيان؟ درت هاد الفيديو باش نوريكم. عارف الصراحة انا قرعه غادي ناخذ ديال الماء، كاين بزاف الاشكال. مشيت المرجان بعدا ماركت، كنت نشوف شنو كاين، لقيت هادو. الصراحة بالنسبة les couleurs وداكشي عندك فين تختاري. المشكل اللي عندي في ديك الفوق كما كتشوفوا هاد ال plan كتحليهم واحد ال bouton، واحد التويشيه من تما كاين وكتحل. مبغيتش انا اللي فيها ديك pipette، حيت صراحة كتجمع غير الميكرو. بالنسبة ليا كيبقى question de choix، كل واحد الاختيار ديالو. قلت ناخذ وحده هكاك كتشرب بلا هاديك وصافي. المشكل واش كاين شي واحد فيكم فايت مجرب هادو؟ واش صحاح ولا لا؟ ولا كتهرس ولا كيكون فيها شي مشكل؟ ولا فيها شي مشكل يقول لي عافاك في ال commentaire، صراحة حرت. ايوا مشيت كما قلت لك ومرجان ماركت، عاوتاني دزت اسواق السلام. اسواق السلام لقيت غير هادو، هانتوما نوريكم كي جاكم هادشي. والله الا حرت الصراحة، ما عرفت شنو نختار. المهم كما قلت لكم، اللي فايت مجرب شي حاجة كتبها لي، يقول لي la qualité، واش لقيتو فيها شي défaut ولا مزيانه ما مزياناش. OK وشكرا. عاوتاني مشيت تا المرجان عاوتاني. دابا نوريك les bouteilles اللي لقيت toujours في اسواق السلام. هادشي اللي لقيت بالنسبة للمرجان. شنو اللي لقيت؟ لقيت هادو. المهم صراحة كيبانو واعرين زوينين، ما فيهمش ال pipette، هذيك اللعيبة ما كتعجبني الصراحة. المهم انا بغيت بلا بها، بغيت bouteille ما فيهاش داكشي، قرعه الماء ما فيهاش هذيك اللعيبة. وهاد les oranges اللي وريتكم لتحت هو اللي بان ليا واقيلا غادي ناخذ، ما عرفتش واش بان لكم بغيت ناخذ هادي ولا هادي، ما عرفت. اخر حاجة غادي نفكر. بان ليا الصراحة ال plan في هادي. شنو بان لكم؟ شتي كي دايرة؟ يلا شكرا. نسيت ما قلت لكمش بالنسبة للاثمنه راه كتختلف من 22 درهم حتى ل 60، وكاين حتى اكثر.